وبنبتدي يوم جديد، شمس تنور كل بيت، نهاركم سعيد بابتسامة تجعل الخير والرزق يزيد. صباح الفل، صباح الهنا، صباح السعادة على عيونكم. عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. طبعا شايفين الدنيا تقلب تعدل ازاي. انا خلاص تعبت وجبت اخري. عايزه حاجه تحللي المشكله ديت، حلولي المشكله ديت ان انا الاقي الدنيا على طول نظيفه. ما ينفعش كده تكه كده بصباعي الاقي الدنيا زي الفل من غير ما اتعب ولا يطلع عيني. قولوا لي انتوا طيب، مش حرام اللي بيجرى فيا ده؟ يرضيكوا اللي بيجرى فيا ده؟ ما يرضكوش، انا عارفه انه ما يرضكوش. يا رب كده تكونوا باحسن صحه واحسن حال. النهارده عندنا فيديو جديد وروتين جديد، روتين كله طاقه ايجابيه. تابعيني لاخر الفيديو ان شاء الله تستفادي مني. لو انت بقى جديده على القناه واول مره تشوفيني، اتمنى انك تشتركي في القناه، واهم حاجه انك تفعل الجرس عشان يوصلك اشعار من قناتي كل ما انزل فيديو جديد. ولو انت معايا القناه مشرفاني ومنوراني، وربنا يخليكم ليا ويديمكم نعمه في حياتي، احلى عيله في الدنيا. بس انا بجد وهقولها تاني وتالت لحد ما الاقي التفاعل يرجع زي الاول. زعلانه جدا جدا لان التفاعل قل على الفيديوهات. يعني بنزل الفيديو وبزعل قوي، يعني اجي الاقي المشاهدات قليله جدا. ليه يا جماعه؟ ليه؟ يعني انا بصور وبمنتج وبتعب وبعمل لكم الفيديو عشان تتشجعوا وتتحفزوا، بالذات في الجو المنيل اللي احنا فيه ده، اللي يخليكي ما تقدريش تقومي اساسا من البطانية. يعني شجعوني، شجعوني، شجعوا اختكم. انا عارفه ان انتوا بتحبوني، بس مش عارفه في ايه، او ممكن يكون مشكله في اليوتيوب، والله ما عارفه بالظبط ايه المشكله يعني. بس كملوا كده دعمكم ليا وشجعوني كده. عايزه القناه تكبر يا جماعه. والله يعني انا بلاقي فيه مشتركين بتزيد كل مرة، بس التفاعل على المشاهدات قل جدا. ليه؟ مش عارفة. والله ما عارفة، يعني انا يعني مش عارفة اقول ايه. عين بقى. مش عارفة على ايه يعني. والله ما خدت حاجة لسه من القناة، يعلم ربنا وحياة ولادي ما خدت حاجة من القناة. وعمري ما حد بيصدق، ومهما اقول ومهما اعمل ما حد بيصدق. بس والله وحياة ولادي ما اخدت حاجة من القناة لحد دلوقتي. انا لحد دلوقتي بحوش في ال100 دولار. وطبعا مشاهداتي اللي هي ما تكملش 1000 دي عمرها ما تجيب اي حاجة. ما تجيبش اي حاجة. لازم المشاهدات تزيد والتفاعل يزيد على القناة عشان ابدأ اكمل ال100 دولار وابدأ اقبض من القناة. يعني داخلة في سنتين اهو والقناة لسه زي ما هي. شوية الاقي التفاعل كويس جدا والمشاهدات تزيد وزي الفل، وشوية الاقي المشاهدات تقل خالص. معرفش والله المشكلة منين يعني. اليوتيوب شغال تحديثات وبقى، يعني ما اقولكوش، يعني بقى حاجة صعبة جدا. وساعات الاقي الدنيا زي الفل وحلوه وابقى مبسوطه جدا ان الفيديو لقيت عليه تفاعل ولقيت عليه مشاهدات وتعليقاتكم الجميله اللي بتكتبوها لي. يعني مش عارفه اقول لكم ايه بصراحه. يعني لو دخلتوا كده شاهدتوا دقيقه من الفيديو، حطوا اللايك للفيديو. اهم حاجه اللايك يا جماعه. كل اللي يشوف الفيديو يخش يحط لايك بس. يعني اللايك مش بفلوس ولا اي حاجه. اللايك ده بس علامه ايد كده بتدوسي عليها، بتخلي الفيديو ينتشر وناس اكتر تشوفه. هي دي بس الهدف من اللايك يا جماعة. فأرجوكم أرجوكم حطوا لايك على الفيديو عشان المشاهدات تزيد عندي والقناة تكبر تاني. لاني حقيقي تعبت بجد وقفلت قفلة وحشة. وهاجي كده في مرة تلاقوني مش بنزل فيديوهات خالص على يوتيوب لاني اتقفلت منه. يعني بيقولوا ان هو عايز صبر وعايز نزول الفيديوهات على طول، وانا يعني ماشية معاه على الصراط المستقيم زي ما بيقولوا. بس برضو مفيش نتيجة ومفيش تفاعل. وتعبت بصراحة، تعبت يعني، وبقيت ببقى مش عايزة اصور ومش عايزة انزل فيديوهات والله بجد يعني. جات لي كده قفلة. فالله يخليكوا، الله يخليكوا، الله يخليكوا. فهموا انتوا بقى. النهارده بقى عندنا روتين قوي زي ما انتوا شايفين، كله تشجيع وكله طاقة ايجابية. يلا بينا نشوفوا شغلنا ايه النهارده وهنعمل ايه النهارده. بصوا يا جماعة، اوضة الانتريه دي احنا ما بنتحركش منها، يعني اذا كنت انا او الولاد. تلفزيون قدامنا والولاد على طول يتنططوا وبيبهدلوا الدنيا، اكل وشرب فيها، كل حاجة فيها. فطبيعي دايما تقلب تعدل، فايدي فيها على طول. تقريبا انتوا زهقتوا من ان انا على طول بعمل اوضه الانتريه. انا نفسي زهقت وحياة ربنا. بس اعمل ايه طيب؟ تقريبا في اليوم بنضفها مرتين. فيعني مش عارفه اعمل ايه حقيقي يعني. بصوا، انا شلت الكسوه، نضفتها كده تنفيضه حلوه،
وجبت المكنسه بتاعتي وابتديت انضف الانتريه من جوه ومن بره، لانه كان فعلا مليان تراب. نفضته تنفيضه حلوه، وبعد كده جبت المكنسه الكهرباء لاني مش قادره اكنس بقى بصراحه بالمكنسه العاديه، يعني بقيت اكنس بيها دلوقتي انهد، مش عارفه ليه بيجيلي نهده كده. ف قلت اكنس بالمكنسه الكهربائيه. مسكتها كده وخدت الاوضه كلها لفه حلوه معتبره لحد ما نطفت معايا وزي الفل، وزي ما انتوا شفتوها كده بقيت زي الفل. هنا بقى ده دي السجاده بتاعه المطبخ. كنت يا اختي انت وهي بعمل كيكايه، وعايزه اقول لكم باخد معلقه سمنه، لقيت المعلقه اتقلبت مني على السجاده. زعلت جدا على معلقه السمنه اللي وقعت طبعا. السمنه بقيت غاليه، فحرام معلقه السمنه اللي تقع، بس هعمل ايه؟ وزعلت كمان على السجاده ان انا هضطر ان انا اغسلها، وانا لسه غسلاها اساسا ما لحقتش. فروحت مليناها كده، سبتها مليناها شويه، وبعد كده رحت ماسكاها بقى وبشويه رابسو، وهبتدي كده اقعد افرك فيها افرك فيها لحد ما تنضف معايا. ديكوا شايفين منظرها ما تتشافش، يعني هي كانت فعلا محتاجه تتغسل. فلو عندك بقى حاجه عايزه تتغسل، يلا قومي كده تشجعي وشغلي الفيديو بتاعي وتشجعي كده وتحفزي، وقومي اغسلي لو عندك سجاده عايز يتغسل ولا حاجه. والله انا عندي كمان سجاده طرقه كله عايز يتغسل، مفيش غير اللي غسلتها معاكم في فيديو قبل كده الطويله ديت. فرشتها والباقي لسه كله مش نضيف. عايزه ابقى المه كده في فيديو ونشجعه بعضينا كده، ونغسله السجاد بتاعنا اللي هو بتاع الطرقه. انا الكبير ما بغسلوش، ما بقدرش اغسله دلوقتي، خلاص ما بقاش فيا صحه والله زي الاول. خلاص الصحه راحت، الصحه راحت، الصحه راحت. فاللي بقدر اغسله الصغير يعني، واللي هم الصغيرين بتوع الاوض، اذا كانت اوضه النوم بتاعتي في واحده صغيره طويله كده، او اذا كانت بتاعه الاطفال اللي هي فيها اتنين اللي هم قصاد بعض، دول اللي انتوا على طول بتشوفوهم في الفيديوهات. تمام. همسكها بقى دعكتها دعكة معتبرة، وهبتدي كده اشطفها لحد ما انزل كل الرابسو اللي فيها وكل التراب اللي فيها. عايزه اقول لكم الرابسو نازل منها صفار الدنيا فيه. من معلقه السمنه اللي اتقلبت، يعني طلعت عيني حرفيا. حته سجاده صغيره كده مش باينه، طلعت عيني حرفيا. فالحمد لله. المهم ان انا كده خلصتها وشطفتها كده شطفه معتبره، وهحطها كده على الحوض، هعلقها كده على الحوض اسيبها تتصفى خالص. وبالليل في اخر اليوم كده هبتدي بقى ان انا انشرها في البلكونه. تمام. هنا بقى همسك بقى الحمام بالمره كده، هشطفه شطفه حلوه وهسحبه بالمساحه عشان عشان ينضف معايا. خلصت كده اللي ورايا بقى، وتعالوا نخش على المطبخ نشوف هنعمل ايه في المطبخ، وهنعمل غدا ايه النهارده. عايزه اقول لكم ان انا زهقت من الاكل وزهقت من العميل، وكل يوم ابقى قاعده محتاره مش عارفه اعمل ايه. طب انت هتعملي ايه يا هند؟ زي ما شفتوا كده طلعت شويه لحمه مفرومه زي ما انتوا شايفين، و3 فلفلات وبصلايه كبيره. طب هتعملي ايه يا هند؟ والله انا ما كنتش عارفه هعمل ايه، انا طلعتها ومش عارفه هعمل ايه. يا ترى اعمل ايه اعمل ايه اعمل ايه؟ فهشوف دلوقتي هعمل ايه. مسكت كده البصلايه وهضربها ضربه معتبره ناعمه كده حلوه، لان الولاد عندي ما جاستن بالذات ما بيحبش البصل في الاكل. بصوا عيني بعيط بعيط عياط ما اقولكوش يعني من البصل. البصل مخليني منهاره منهاره منهاره. قبل ما احط البصل على اللحمه المفرومه طبعا عصرته بايدي وخدت ميته. تمام. وبعد كده ضربت برضو الفلفل في الكبه ضربه كده محترمه، ولو عندك بقدونس حطي، اي حاجه اي اضافات تانية عايزه تحطيها حطيها. ونزلت بقى بالبهارات بتاعتي، ملح فلفل اسمر شويه كزبره وشويه بهارات كفته. هنعمل شويه كفته بقى محترمين هقول لكم عليهم دلوقتي، ومعلقه زيت كده او معلقتين زيت حلوين، وشويه الميه البصل اللي انا سايباهم هحط عليهم برضو شويه زيت، وهحط عليهم شويه ملح وفلفل اسمر، وهحط عليهم كمان معلقه صلصه. هلم كده الدنيا دي كلها بقى معايا كده، وهعجنها عجنه معتبره عشان كل المكونات تختلط في بعضيها. هتعمليها ازاي يا هند؟ تعالى اقول لكم هعملها ازاي. هنغير بقى من طريقتنا، هنشويها في الفرن بس بطريقة تانية. جبت كده ورق فويل زي ما انتم شايفين، وجبت الشبكة بتاعة الفرن، وهبتدي احط عليها ورقة الفويل كده، واحاول اجنبها اعمل لها جناب، لاني المية اللي هتنزل من الكفتة ما تقعش وتبهدل لي الدنيا تحت
في الفرن. فبعمل جناب لورقة الفويل كده من الجنب ده ومن الجنب ده، وكمان من الناحية دي ومن الناحية دي هتشوفوها. وهدهنها كده دهنة زيت بالفرشة بتاعتي. وكده بقيت اسمها ايه، بتاعة الفرن جاهزة معايا ان انا اعمل الكفتة بتاعتي. حطيت معلقة صلصة زي ما قلت لكم على الخليط بتاعي اللي انا عاملاه ده، واللي هو مية البصل والزيت والملح والفلفل الاسمر، وقلبتهم تقليبة حلوة. وبقيت كده احط ايدي وابتدي اصبع بيه اللحمة بتاعتي او الكفتة بتاعتي في بتاعة مسنة مش عارفة، مش مجمعة ليه، بس سامحوني معلش، مسنة السكاكين. بحب قوي اصبع بيها، مع اني ممكن اصبع بايدي كده عادي، بس بتبقى حلوة وهشة كده وحلوة. على فكرة نسيت احط معلقة بيكنج باودر، ابقوا حطوها بتخليها هشة كده وجميلة. ولو عندكم ليا كمان حطوا، بس الحاجات دي بقيت مفتقدينها دلوقتي، بقينا حقيقي مفتقدينها دلوقتي. فاللي موجود عنده ربنا يكرمه ويزيده. صبعتها كلها بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. وباقي الخليط اللي معايا هبتدي امشي بيه على صوابع الكفتة بتاعتي، واكون مسخنة الفرن على درجة حرارة 180، وهسيبها كده مسخناها كده حوالي 10 دقايق. وهبتدي ادخل الشبكة الكفتة بتاعتي دي في الفرن، واسيبها بقى ايه تعيش حياتها. هتاخد معايا حوالي تلت ساعة كده يعني. تمام. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه جنبيها. طب الكفتة تعوز ايه جنبيها؟ يا بطاطس يا مكرونة يا تعالوا نشوف هنعمله ايه. انا قلت بقى إيه، مش هعمل مكرونة تاني، لان انا لسه كنت عاملة مكرونة، فمش هعمل تاني مكرونة. لاني بقى ايه حبيت اغير، يعني التغيير مطلوب، والولاد بيزهقوا عندي فبيحبوا يغيروا في الاكل زي ما انا بحب اغير في الاكل. فهقشر بقى شوية بطاطس كده حلوين، وهبتدي كمان اقطعهم صوابع ونقلوهم مع بعض. تعالوا بقى ايه شوفوا، لو انتوا بقى لسه ما عملتوش غدا، طلعي كده شوية لحمة مفرومة لو عندك، او انزلي السوق هاتي وابتدي كده اعملي الكفتة بالطريقة بتاعتي، هتعجبك قوي وجميلة جميلة جميلة. عايزة اقول لكم طلعت مشوية في الفرن زي العسل، كأنك جايباها من بره. ويا سلام بقى لو حطيتي تحتيها شوية بقدونس، يا سيدي يا سيدي يا سيدي، بجد جميلة جميلة جميلة. طلعت حلوة قوي قوي قوي. جربيها بطريقتي ديت، ولو حابة تضيفي اضافات تانية ضيفي براحتك، دي حاجة ترجعلك. حابة بقى اشكر الناس الجديدة اللي نورتني في القناة، بجد نورتوني وشرفتوني، ويا رب كده اكون فعلا بديكوا تحفيز وطاقة تقوموا تشتغلوا وتشوفوا اللي وراكم. وكمان حابة اشكر كل اللي بيكتب لي كومنت، كل اللي بيدخل فيديو يكتب لي تعليق، حقيقي بجد بشكركم جدا. ربنا يخليكم ليا ويديمكم نعمة في حياتي، يا احلى عيلة في الدنيا. انتوا عيلة جميلة جدا. وانا لما بكون في اي حاجة معايا بحب كده اقعد افضفض معاكم في الفيديو، واقعد اتكلم معاكم زي ما شفتوا المرة اللي فاتت. اتكلمنا في مشكلة متابعتنا الجميلة، وكذا حد دخل بعت لها تعليقات، وشكرا لكل اللي علق وكل اللي قال لها تعمل ايه. بجد هي قريتهم تعليق تعليق، بس صدقوني هي لسه الوضع على ما هو عليه زي ما بيقولوا كده يعني. ده اللي قالتهولي. فربنا معاها ويقويها ويهدي كده جوزها، ويهدي حالهم كده يا رب، ويخلي لها كده بيتها وولادها، ويصلح الحال ما بينهم. قولوا امين، ادعوا لها كده ان يفك كربها زي ما بيقولوا. فربنا معاها يا رب ويهدي سرها. قولوا امين. بصوا بقى، هنا كان عندي برطمان الطحينة اللي كنت عاملاها كان فاضل شوية، فقلت بدل بقى ما اقلبهم في طبق ولسه هعمل، عملتهم زي ما هم في البرطمان، وهخلصهم بالطريقة ديت. وبعد كده هحطهم بقى في الطبق اللي هجهز فيه. حطيت ايه في البرطمان؟ حطيت شوية مية، بقيت انزل كده بمية حبة حبة لحد ما احس ان هي بقت سمكها كويس معايا. وبعد كده بنزل بحوالي معلقتين زي خل، بنزل بمعلقتين خل. بعد كده هنزل بحوالي معلقتين 3 زيت. على فكرة الزيت بيتقلها، يعني هي لو خفيفة معاكي هتلاقيها بتتقل معاكي لما بتحطي الزيت. بصوا سمكها عامل ازاي كده. فاضل لها شوية الملح وشوية الكمون، وكمان عصرة ليمونة، دي اهم حاجة. بصوا هنا بقى البطاطس خلاص كانت حمرت معايا، فخفت بقى ايه لا تتحرق مني، فسبت الطحينة من ايدي وقلت بقى ايه اشيل البطاطس الاول واحط طاسة تاني، وبعد كده اكمل الطحينة معاكم. وكمان كده نشوفوا هنعمله ايه تاني. طلعت كده بقى البطاطس زي ما انتوا شايفين،
واحط انا الطاسة التانية. وطبعا الكفتة في الفرن بتتشوي وخلاص كانت قربت. بصوا بقى الطحينة، هعصر بقى الليمونة بتاعتي كده بالشكل ده، وهحط لها رشة ملح، وهجهزها بقى ايه في الطبق بتاعها. بصوا هقلبها كويس. عايزة اقول لكم كانت زي العسل. دي سلطة الطحينة يا جماعة، اللي بتتعمل مع الكفتة، بتتعمل مع المشاوي عامة. اي اكلة، اي اكل مشوي بتتعمل معاه سلطة الطحينة دي، وبتبقى جميلة. بصوا جميلة جميلة جميلة، ولونها كده بيفتح وبيبيض. عايزة اعمل بقى شكل من فوق كده، بروح حاطة شوية كمون ورشة كده زيت، وببتدي كده امسك العود الخشبي دوت، وببتدي ايه اعمل اي شكل كده عشوائي. بصوا يعني أنا عملت شكل حلو الاول، بعد كده لفيت وبوظتها تاني. المهم اخر ما زهقت رحت لفاها كده وعاملاها اي وردة وخلاص. ورحت سايباها اخر ما زهقت يعني. ركنتها بقى على جنب، وجبت بقى ايه خيارتين كده على طماطمتين، وقلت بدل ما اقطع سلطة اقطعهم عريض بالشكل ده. وبحاول اجيبها بالجنب كده تاخد زاوية معايا. وطبعا وانا شغالة الخيار طبعا جميل، فببتدي كده ايه اخد حتة في بقي وانا شغالة، مش هتقول لا يعني. ده اكيد الستات كلها بتعمل زيي يعني، مش انا بس. لو انت كده شغالة في المطبخ و... وبتقطعي اي حاجة كده من الخضار، لازم حتة كده في بقك، لازم. ده الطبع، ده طبع فينا يعني، لازم. هجيب بقى ايه الطبق دوت الكبير، وهبتدي ارص فيه الخيار بالشكل ده. بصوا هرصه رصة حلوة قوي. هرصه لايه بقى؟ هرصه للكفتة بتاعتي. عايزه اقول لكم الكفتة بتاعتي كانت خلاص اتشوت، وطفيت عليها، وهطلعها معاكم دلوقتي وهوريكم شكلها عامل ازاي. رصيتهم كده وخليتهم بقى على جنب، وهجيب الباقيين دول اسيبهم في الطبق، وهقطع الطماطمتين دول برضو ايه كسلطة برضو، يعني فاهمين، يتاكلوا كده جنب الاكل. اهو هقطع الطماطمية التانية، وكده السلطة بقت جاهزة معايا. هحط لها رشة ملح ورشة كمون، وهحطها بقى ايه على جنب كده، وكده تبقى السلطة بتاعتي جهزت. كده خلاص مفضلناش غير البطاطس، وحطينا البطاطس بالشكل ده. وادي الكفتة الجميلة بتاعتنا. عايزة اقول لكم زي العسل، والله العظيم حلوة قوي. هتخسروا لو ما عملتهاش بالطريقة ديت. بصوا شايفين؟ وعايزه اقول لكم اللي نزل منها ده البهاريز بتاعتها بقى. عارفين الميه اللي بتنزل منها دي البهاريز بتاعتها. انا ما بحبش اقلبها. لو عامله رز ولا عامله اي حاجه، بتلاقوني مسكت كده البهاريز بتاعتها ديت وقلبتها عليها، بتبقى طعمها خيال. ما بحبش ارميها ابدا، بتبقى جميله. بصوا قلبتها كده على الكفته، بتديها طعم رهيب، هي نازله منها اساسا. فلا لا جميله. بصوا بقى جمال الكفته. الله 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 على الجمال. طبعا انتوا صحاب قناة وصحاب بيت ومش محتاجين عزومة. اتفضلوا بقى معايا. وادي البطاطس بتاعتنا الجميلة، شوية سلطة الطحينة بتاعتنا العسل، وادي السلطة بتاعتنا. وده كان الفيديو بتاعنا، وده كان الروتين بتاعنا النهاردة. يا رب كده يكون استفدتوا من الفيديو، واكون بحفزكم وبشجعكم وبديكوا طاقة وباور تقوموا تشتغلوا وتشوفوا اللي وراكم. استنوني في فيديو جديد، وسلام.